او سر القرار اللي خده مجلس اداره نادي الزمالك؟ هي ما فيهاش كواليس ولا حاجه، هي كانت مطروحه في الساعه، كل الحلول وكل الفكر نفسه كان موجود، يعني متداول حتى في الصحف وفي المواقع وفي القنوات الفضائيه. مظبوط. واحنا يمكن انت قلت الكلام ده. لا، وانت قلت على موضوع حسن شحاته قبل ماتش الاهلي والزمالك، مظبوط. ويمكن انا تحفظت على الموضوع ده في التوقيت ده حصل، وقلت ان ما ينفعش في التوقيت ده احنا دخلت مداخله معانا. مظبوط. حتى لو كان الموضوع سليم، لكن كانت فتره عصيبه ان احنا نتكلم في القضيه دي. صح. فطبعا الموضوع كان وارد، لكن كان من قيمه الديمقراطيه انها يطرح في مجلس الاداره وكل واحد يعبر عن رايه ووجهه نظره، وحتى لو كان في اختلاف فبيبقى في اختلاف موضوعي لصالح النادي. وده انا اعتقد ان نادي الزمالك بيطبق الديمقراطيه بصوره سليمه جدا. يمكن الناس بتختلف ان نادي الزمالك في اختلافات داخل مجلس الاداره، لكن لو انت بصيت له بالشكل الديمقراطي ما هو ما فيش حد، يعني 7 يبقى فكر واحد او 9 يبقى فكر واحد. حتى في اتحاد الكوره بيبقى في اختلافات في وجهات النظر. دي حقيقه. وده مش عيب، لان احنا لو ما بنكون عايزين ديمقراطيه في الشعب ففي المؤسسات لازم يبقى في ديمقراطيه. دي حقيقه. ودي مؤسسات رياضيه بياخدها او بيقودها والشخصيات كلها المعينه شخصيات محترمه وكلهم اصحاب فكر. بالظبط. ويمكن الحاجه اللي انا برضو تسمح لي ان انا اتكلم فيها، ان في قضيه خطيره جدا استرعت انتباهي، يعني ان الاعلام ساعات بيبقى قاسي جدا على نادي الزمالك. يعني لو في اختلافات في نادي الزمالك، انا شايف ان الاختلافات امر صحي مش امر مضر للنادي. لكن لما الاقي ان بعض الناس المسؤوله اعلاميا سواء صحفيين او مقدمين برامج يطلعوا يبقى في نوع من الاستفزاز، ان لا حسام ابراهيم اقوى من مجلس الاداره. واعتقد انك انت في بدايه الحلقه اتكلمت على ان مجلس اداره الزمالك اثبت بما لا هو شك فيه ان هو حقه المشروع. مظبوط. انه يقود نادي الزمالك بالشكل وخالف اراء كثيره جدا اتقالت، يعني تعليقا القضيه دي على كلام حضرتك. يعني ما كانش صح ان الاعلام كان يطرحها بالشكل العكسي في البدايه، لغايه ما نشوف التجربه للنهايه ونشوف الموقف ايه اللي هيتم. لكن ان احنا نقعد نسفه ونتفه بقى من ناس مسؤوله محترمه المفروض بتمثل نادي الزمالك ايا كان. انا ممكن اختلف معاهم او اتفق، لكن الاختلاف يكون بالشياكه، لكن ما يصحش. انا شفت يعني للاسف الشديد، تسمح لي حتى لو اني استضفت برضو حضرتك ناس برضو قللت او حاولت تشوه من نادي الزمالك ومجلس ادارته، لدرجه ان احد ضيوفك لا وجهه نظرهم. لا، اصل بص، وجهه النظر لازم حتى تتقال بشيء من الشياكه، لكن ما اقولش. ما هو اليومين دول يا استاذ عصام برضو خلينا نتكلم كلام، يعني بصرف النظر عن الاشخاص، في احساس بان هناك حريه من الجائز. انت حضرتك بتتكلم في جزئيه في منتهى الاحترام، ما حدش بيختلف معاك فيها على فكره، وانا ما بختلفش مع حضرتك فيها، ان لازم نبقى في شياكه في الاختلاف وفي اداب في الحوار. لكن في ظل الصراحه اللي المجتمع المصري بيعيشها دلوقتي وان كل واحد بيقول رايه بدون تحفظات، هنسمع كلام كتير يعني في المرحله دي. طيب اقول لحضرتك حاجه بس عشان ايه، في فرق بين الصراحه، واسف اقول لك كلمه يعني صعبه، الخروج عن المألوف يعني. يمكن دي اشيك حاجه انت تقولها، تمام. لكن هي عندي مفهوم تاني قاسي شويه. لكن لما ينفعش ضيف يجي يقول ان لما يجي 2 جنيه في خزنه الزمالك مجلس الاداره يعمل فرح. هل ده يعني ده شيء محترم؟ يعني مجلس الاداره بتاع نادي الزمالك هيعمل فرح على 2 جنيه دخلوا خزنه النادي؟ ما ينفعش. لا، هو بيدي تعبير عن قله الموارد، بس هو طبعا بيديها بوجهه نظره. اسف يا كابتن مجدي، مجلس اداره نادي الزمالك مستشار جلال ابراهيم، دكتور اسامه شوقي، دكتور عبد الله جورج، كلهم قمه في الاحترام، ما حدش واي واحد ما يقدرش حتى يعني ما ينفعش. لا ما ينفعش، هو بيحترم، لكن هو بيعبر ده شيء يعني. لا، ما أنا لازم نفكر قبل ما نتكلم، لان الاعلام امر خطر جدا.
يعني انت التلفزيون ده مهم جدا، خطر على الرأي مظبوط. العام. بيتفرج عليه مش طبقة المثقفين والمتعلمين فقط، لا، أنصاف المتعلمين والمش متعلمين. احنا نسبة الأمية 32%، ما ينفعش، لا ما كانش جدير. ده الأمية اللي ما دخلوش مدارس خالص. فالأمر بس بقى اللي دخلوا مدارس وما تعلموش برضه دي كتيرة قوي ده عدد 60%. لا، أنا عايز أقول حاجة، إن المردود بالنسبة للجهاز صعب إعلامي صعب يعني. صعب. أنا مش بتكلم على جورنان، ولا بتكلم على سايت، ولا بتكلم على أجهزة تانية، ولكن أنا بتكلم على جهاز الناس بتتابعه بشكل طب قول لي، مستمر. أنت حاسس إن ناس الزمالك في المستقبل هيبقى له إحساسك إيه بتعيين حسن شحاتة؟ ومين هم الأجهزة يعني هل بالفعل إسماعيل يوسف مرشح، أحمد سليمان مرشح، وأنت قريب من أصحاب القرار يعني؟ بص، أنا يعني اتعلمت حاجة وتعودت حاجة. طبعا منطقة جوه الأوض المغلقة دي، أنا للأسف الشديد طبعا أنا هتكلم على القضية دي في نادي الزمالك، لأنها اتعود الإعلام إن أسرار نادي الزمالك ما بقتش أسرار، تمام، بتطرح في الصحف وفي الإعلام، وده للأسف الشديد أنا اصطدمت بيه بعد ما أنا توليت المسؤولية. تمام. لكن لازم المنهج ده يتغير جوه نادي الزمالك. يعني الناس دايما بتقول لك النادي الأهلي، بس أنت مش تقدر تغيره لوحدك. لا، مش لوحدي. لا، ما هو يعني أنت النهارده لو تحفظت على خبر غيرك بيطلعه. ما هو دي قضية، ما أنا لازم أبتدي بنفسي، ولازم مجلس الإدارة يبتدي بنفسه، ولازم جهاز الكرة يبتدي بنفسه. في النادي الأهلي دايما يقولوا النادي الأهلي الخبر بيبقى متكتمين عليه لدرجة إن ما حدش يقدر يعرف، حتى بعض أعضاء مجلس الإدارة ما يعرفوش القرار. مظبوط. لازم الكلام ده يتطبق مش في نادي الزمالك بس، في كل الأندية. خلينا نتكلم بقى كلام برضو في إطار الشياكة اللي احنا بنتكلم فيها، إن الناس تحتفظ بالأسرار جوه الأوضة المغلقة، لأن السر لما بيطلع بيحصل أزمة. لا، بيحصل أزمة. ما هو مش هيبقى، لكن بيسبب في أزمة. مش بيبقى سر لكن بتسبب أزمات كبيرة جدا جدا جدا. لأن أكيد أي قرار في حاجة جانب إيجابي وجانب سلبي. تمام. السلبي ده هيعمل لك مشاكل. تمام. في الساحة الرياضية بصفة خاصة بيبقى العملية، يعني الكلام ده كله مش يعني مش حقيقي. اسماعيل يوسف، احمد سليمان، بص، هنتكلم كلام برضو عشان الناس تبقى فاهمة الدنيا ماشية ازاي. من حق الكابتن حسن شحاتة هم فوضوه طبعا ان هو اللي هيشكل الجهاز. لازم نديله فرصة على اساس ان هو بيعمل اتصالات ويشوف مين يقبل ومين ما يقبلش. تمام. وارد ان الكابتن اسماعيل يوسف يطرح في الموضوع، يعني اسمه مطروح. مطروح. والكابتن احمد سليمان مطروح، ولكن في هناك اخرين برضو مطروحين. لكن مين بقى زي مين؟ قول لنا. لا، ما هو ده برضو بقى، ما هي اصل دي مش سر يا استاذ عصام. يعني عايز اقول ايه في اطار الاسباب، انت بالعكس انت مسؤول عن الاعلام، انت لابد ان تضع كل الاسماء عشان ما تديش فرصه للاجتهادات. ما انت لو ما قلتليش دلوقتي انا ممكن اطلع على الشاشه اقول والله عادل مأمور، محمود الخواجه مثلا، يعني طبعا مش عارف، هنلاقي اسماء، عبد الرحيم محمد، احمد عبد الحليم، ما نقدر نجتهد. لكن لما انت تقول بيختار من وسط 5 أو 6 أو 7، خلاص ما هتحصر في دول ويختار كما يشاء. انت ما بتحجرش على اختيار، لان هو ممكن في الاخر هو يرى انه يخرج بره الاسماء دي. بس انت المفروض كجهاز اعلامي داخل نادي الزمالك، طالما الخبر طلع والناس بدات تتكلم فيه، يبقى لازم يبقى لك دور. انت ده وجهه نظري الشخصيه. طيب هقول لحضرتك وجهه نظر عكسيه برضه. اتفضل. ولو هم 5 ليه نجرح 4؟ ليه انت حضرتك باصص لها بالرؤيه دي؟ طب نبص، الناس ممكن تزعل وممكن يكون في اختلافات في وجهات النظر. ليه ما نديهمش فرصه ان هم يشتغلوا في حته ثانيه؟ فده منظوري. واساسا لازم نحترم برضه صناع القرار. وبعدين هقول لك حاجه، انتوا بترشحوا دلوقتي مدير فني للمنتخب، من حقه ان هو يعمل مشاورات ويجيب، او مدرب عام، او مساعد مدرب، او مدرب حراس مرمى. ما اقدرش اضغط عليك عشان تقول لي الكلام ده، لكن انا بحترم كرامه الاختيار في المجموعه الاخرى. انا يعني معلش النقطه ديت هسيبها لصاحب الشأن الكابتن حسن شحاتة، هو اللي يعلنها في الوقت المناسب وبالشكل المناسب وبالطريقه اللي تناسب. طيب نتكلم عن المرحله السابقه، ما لها وما عليها في وجهه نظر حضرتك؟
هو في البداية طبعا الواحد لازم يعني يشكر الكابتن حسام والكابتن إبراهيم، لأن هم فعلا بذلوا مجهودات مضنية في مرحلة كانت صعبة وعصيبة على نادي الزمالك. خلينا نتكلم برضو كلام الناس تتقبله بعقلانية يعني. تمام. إن المرحلة كانت صعبة، يمكن أنا لمست الكلام ده لأن ظروف تواجدي في نادي الزمالك كان في نفس الفترة اللي جه فيها كابتن حسام إبراهيم يعني بعد هنري ميشيل مباشرة. تمام. فأنا أعتقد إن الظروف كانت قاسية فعلا يعني اللي احنا شفناها ولمسناها جوه نادي الزمالك، وكان في ضغط طبعا نفسي وعصبي بالنسبة للاعيبة وبالنسبة لمجلس الإدارة اللي كان في الوقت ده، المجلس المنتخب برئاسة الأستاذ ممدوح عباس ولحسام إبراهيم يعني في الفترة دي خاصة، وإن الكل كان خايف لأن كانت تجربة حسام إبراهيم بالنسبة لنادي الزمالك تجربة كبيرة شوية. خلينا نقول برضو إن تجربة حسام إبراهيم في المصري أو في الاتصالات تختلف تماما، إن هو يتولوا مسؤولية كبيرة نادي جماهيري وشعبي ومطلوب منهم البطولات ومطلوب منهم انتشال نادي الزمالك من مرحلة خطر جدا في التوقيت ده. الحقيقة ان طبعا ربنا وفق بصورة كبيرة جدا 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 الكابتن حسام وكابتن إبراهيم. يمكن الموضوع ما كانش فني بحد كبير يعني يعني هي كان ناحية نفسية نتيجة سلسلة من الأخفاقات المتتالية أدت إلى انهيار نفسي. كان المطلوب انك انت تعيد بناء ثقة النفس ديت عند اللعيبة، ودي تختلف على الناحية الفنية. الناحية الفنية دي ناحية خططية بحت ومعها إمكانيات فنية هي المتاحة بقى، هي المتاحة. ما كانوش بيجيدوا الحتة النفسية. بالعكس ما انت بتقول هم لا، كانوا اللعيبة كانت محتاجة ده. هم استطاعوا ان هم يتعاملوا مع الحتة النفسية دي بعيدا عن الفنيات. احنا ما بنتكلمش على الفنيات. تمام. احنا بنتكلم ان الفرقة كانت محتاجة ايه. لان معظمها كان المنتخب يعني لعيبة لعبت في منتخب ولاعيبة عندها خبرات. ايه اللي دخلهم في سلسلة من الاخفاقات المتتالية؟ حضرتك كنت طبعا كابتن الاهلي كابتن المنتخب، عارف ان الموضوع مش شكل تكتيكي بقدر انك تعوض ده نفسيا، انك تعيد بناء الثقة داخل اللعيبة دي. وانا اعتقد ان هم وفقوا بصورة كبيرة جدا. هل كان مقبول في السنة الاولى ان نادي الزمالك ياخد المركز الثاني، وكان غير مقبول السنة دي ان نادي الزمالك ياخد المركز الثاني؟ بالتأكيد طبعا. خلينا برضو في غاية الصراحة. طبعا لان طموحات الناس كانت كبرت مع الانجازات اللي اتحققت في الفترة دي. خلينا نقول انها طبعا انجاز انك بعد 6 مواسم الاداء كان مهتز والثقه كانت منعدمه وداخلين في دايره مغلقه بشكل كبير جدا، اثر على معنويات الجمهور. النهارده تعال اتفرج على الزياده والكثافه الجماهيريه لمباريات الزمالك الموسم الحالي. اكتر عدد جماهير حضور. بالظبط. اكتر عدد حضور جماهير للمباريات مقارنه بالنادي الاهلي اللي هو واخد بطولات 6 مواسم متتاليه. كان من المفترض ومن المنطقي ومن العقلاني ان الكثافه الجماهيريه دي تكون مع النادي الاهلي. مظبوط، لان هو الكسبان. هو الكسبان، داخل في افريقيا وداخل في بطوله العالم وداخل في 6 مواسم دوري وكاس وسوبر، يعني شغلانه ثانيه. فالمفروض الملحمه الجماهيريه تيجي من جمهور النادي الاهلي مش من جمهور نادي الزمالك، ولكن العكس هو اللي حصل. فلازم نرجع للكلام ده للكابتن حسام ابراهيم، اعاده الثقه للجماهير كمان غير ثقه اللعيبه. لا، لازم ندي لكل واحد حقه. لا، كابتن حسام عمل، كابتن ابراهيم عمل، ولكن كانت طموحات في وجهة نظرك هل آن الأوان لانفصال حسام عن إبراهيم وإبراهيم عن حسام؟ حتى لو كان ده قراري أو قرارك، ولكن لا أنا بسأل وجهة نظرك. لا أمر صعب. صعب. لا، صعب إنه يحدث معاهم، ده موضوع. أنا بتكلم على وجهة نظرك أنت. هل أنت حاسس إن انفصالهم أفضل ولا تواجدهم مع بعض أفضل؟ لا، تواجدهم مع بعض أفضل. يمكن الناس بتتمنى الانفصال، ولكن أنا شايف ده مش تمني، ده هو وجهة نظر. لا، دي وجهة نظري إن هم مع بعض أقوى بكتير